Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. On va commencer le deuxième chapitre, la structure et aussi l'étude de la perméabilité et la capacité de rétention d'eau dans le sol. Donc, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Maintenant, on va traiter la deuxième partie qui a l'étude de la structure du sol, يعني الدراسة ديال البنية ديال التربة والدراسة ديال النفاذية والقدرة على الاحتفاظ بالماء، يعني l'étude de la perméabilité et la capacité de rétention d'eau. أول حاجة غنعطيو لي ديفينيسيون ديال لي بروبريتي دو سول قبل ما نونطاميو l'étude ديال الكالكول، الحساب اللي عنده علاقة بهاد لي دو بارامتر. Commençons premièrement par les structures. نبداو اول حاجه بالبنيات. Comme vous voyez شحال عندنا من structure، il y en a 3. La première هي هادي، la deuxième et la troisième. نبداو اول حاجه بالسميات ou bien la légende. هادو اللي كيبان لكم sous forme de pointy كنسميهم des agrégats. Agrégats, qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني واحد l'assemblage ديال deux éléments. غالبا هاد لي deux éléments كيكونوا اش؟ كيكونوا le sable زائد limon. اغريغا اون عرب اش كنسميوه بحال التلاحم ديال واحد جوج بنيات تربويه. سي كلير نتوما ما كدوش على هادي، كدوو بليطو على هادي كامل اللي كتسمى كولويد. كولويد اون عرب كتسمى راسات. شنو هي راسات؟ هي واحد لاسومبلاج ديال واحد لي زيليمون كي سون ايتيروجين، كنخلطوا بزاف دي كونسيجو. بحال دابا هنايا هادي شنو هي لاسومبلاج ما بين هاد لي زاغريغال، يعني هي الرمل والطمي مع واحد الحاجه كتسمى المركب الطيني الذبالي اللي هو لو كومبلكس ارجيلو اوميك اللي غنديروا فيه بارتي ديالها الراسه باش نعرفوا شنو هو هذا الكومبلكس ارجيلو اوميك. يعني هذا المركب الطيني الذبالي يعني لاسومبلاج ما بين لارجيل ولوموس اللي نعرفوا شنو هو لوموس هو ياك، والتلاحم ديالو مع لو صابل والليمون. هادشي غنعرفوه. هني شنو هو هذا اللي رسمت لكم بالزرق؟ هذا سي دولو الماء. ممكن نقول الماء غالبا غيكون معاه حتى الهواء. نديرو اونتر بارونتيز الهواء يعني لاغ، ضروري يكون على ليسباس. وهادو سو سون دي لاكون يعني فراغات، يعني كاينين دي بور، كاينين مسام في هاد لا ستركتور. هادي اش كنسميوها؟ هادي اون لابيل ستركتور غروميلوز ou bien glomérulaire. en arabe كتسمى بنية كبيبية. شوف هاد البنية الكبيبية، انت ديما من كتشوف شي ستركتور اول حاجه كتاخذها اون كونسيديراسيون هما واش كتخلي الماء يدوز، يعني واش بيرميابل الو نافوذ للماء والهواء بيان سور، واش فيها كاع لي ستركتور و بيان لي كونستيتيون دو سول باش تكون كونفونابل على لاغريكولتور، واش فيها جميع البنيات ديال التربويه باش تكون صالحه للزراعه. نجيو نشوفوا هنا كيبان لي الاغلبيه كاين لي كولويد اللي فيهم راسات قلت لكم هو التجانس وبيان واحد التلاحم ما بين اش هذاك لو كومبلكس ارجيلو اوميك اللي هو المركب الطيني الذبالي اللي غنطاميو في لي بارتي اللي جايين، زائد لو صابل الليمون. يعني فيه مكونات ديال التربه كاملين، فيه دي بور، فيه فراغات مزيان، فيه لو، فيه لاغ، يعني هذه راه كونفونابل على لاغريكولتور. دونك هاد لا ستركتور شنو هي كوم ديفينيسيون؟ بغينا نعطيو ديفينيسيون سامبل غنقولوا اش سي اون ستركتور، سي اون structure نسامبليفيوها convenable à l'agriculture. انا ما نعطيش لا ديسكريبسيون هي الاولى culture tant qu'il est ou bien la structure qu'elle est perméable, d'accord, perméable à l'eau à l'air. هاي أول نقطة، يعني هذه بنية صالحة للزراعة الزراعة لأنها نافذة للماء والهواء. مزيان. نزيدو حاجة أخرى، هذه دوينا على الإليمون الأولى، ندوي على ديسكريبسيون. كاركتيريزي par des colloïdes. يعني ايش؟ présence du complexe
argilo humique. وهاد humique ou bien l'humus هو غنعرفو الدور ديالو، يعني تتميز بوجود رصراصات، يعني وجود مركب الطيني الذبالي. وهذه غنشرحوها مزيان غنوصل للبارتي ديالها. سير على الله. هذه لا بروميير ستركتور كنسميوها يا اما غلوميرولير او بيان غروميلوس. سي كلير. دونك شوفوا معايا لا ستركتور الثانيه. اش كيبان لي هنايا؟ هذا كما قلت لكم، هذا اللي كيبان لكم مزرق ديما كنسميوه لو الماء، ديما نزيدو معاه لا حتى هو غيدوز مزيان. هنايا هادو شنو هما؟ فراغات اللي هما لي لاكون، فراغات او دي بور. دي بور هما مسام. هادو شنو هما؟ هادو اللي بالنوار هادو سون دي سابل، ولكن لاطاي ديالهم كيفاش دايره؟ فاريابل. الله يرضي عليكم عقلوا لي على هادي. يعني هذا عباره عن رمل، لاطاي ديالو كيفاش داير الحجم ديالو يعني متغير، يعني كاين واحد التغير في الحجم ديالو، ماشي كلشي بحال مزيان. كيسكو فو ماركي هنا غنجي غنكتب لكم هاد لا ستركتور اش كتسمى. هذه كنسميوها ستركتور يا اما بارتيكولير او غرانيولوز. السميات راه كيتقاربوا لهادي. هادي راه غروميولير، هاي غلوميرولير غروميلوز. هادي راه غرانيولير يعني جايه من لي غرانيول. هادي كنسميوها بنيه اشياء كيفاش دايره مفككه او جزيئيه، بعدا جزيئيه مفككه ديسوسي. باش كتميز هاد لا ستركتور اجي معايا هنا. سي اون ستركتور واحد البنيه، سي اون ستركتور. اول حاجه كندوي على لا بيرميابيليتي. واش نافوذه هذه كدوز الماء والهواء؟ اييه، بيرميابل الو et l'air qui contient ou bien tant qu'elle contient du sable à taille variable. Voilà. يعني بنية نفوذ للماء والهواء لتوفرها نقدر نقولوا على مسام هي لي بور وحبيبات رملية مختلفة القد. بوان باخ. كلير. حيت اصلا بحال البحر كيبان لكم لو سول غير كتكب الماء كيغرق، دونك الي بيرميابل. هذه هي بيرميابيليتي، وغنعرفوا شنو هي لا ديفينيسيون ديالها دابا. بقات لنا اخر ستركتور اللي كتبان لكم بحال هكا. هذه اش كنسميوها؟ هذا اللي اون نوار ديما كنسميوه لو سابل اللي هو الرمل، وهذا كنسميوه سيمون دارجيل، يعني اسمنت من الطين. هاكا كيسكو فو روماركي هني ما كيبانش ديالو، ما كاينش فين غيدوز لاغ، حيت ديما اي بلاصه كيكون فيها لارجيل بزاف دونك تما كيكون لامبيرميابيليتي، يعني النفاذيه ما كتبقاش، كيولي واحد البارامتر اخر اللي كيتسمى لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو. دونك هاد لا ستركتور اش كنسميوها ستركتور كومباكت، يعني بنيه متماسكه يعني راه ما كاينش فين غدوز، يعني l'absence ديال دي بور. دونك هنايا سي اون ستركتور imperméable à l'eau et l'air, entre parenthèses absence des pores, caractérisé par la présence de quoi? D'un ciment, d'argile
liées aux particules du sable. صافي السيمون دارجيل هي أهم حاجة. هذه بنية غير نافذة للماء والهواء، بين قوسين غياب ايش؟ المسام. ونزيدو الكمالة تماك، يعني تحتوي على اش؟ اسمنت من الطين وجزيئات رمليه، واخا تكون مختلفه ولكن ما عندنا ما نديرو. دابا كون فو فويي هاد لي 3 ستركتور اللي دويت عليهم دابا، كل وحده باش كتميز، وغالبا لي بارامتر اللي كنخدموا عليهم هو لا بوروزيتي يعني المساميه، ثاني حاجه لا بيرميابيليتي اللي هي النفاذيه، ولا كاباسيتي دو ريتونسيون اللي غنشوفوها دابا اللي هي القدره على الاحتفاظ بالماء. اهم حاجه اللي خاصكم تاخذوها في هاد لابارتي هو الضروره او الاهميه ديال هاد لا ستركتور اللي هي غروميلوز او بيان غلوميرولار اللي هي الكبيبيه. علاش؟ حيت هذه هي اللي صالحه للزراعه بارابور اوز اوتر نو. علاش؟ حيت هذه واخا لي بيرميابل الو اي الير، ولكن كنلقاو بان ماشي ريجيد، يعني هذه لي غاسين او بيان الجذور ديال النبته ما كيتثبتوش مزيان، حيت هذا غير رمله. يعني اون فوا لي غاسين غيبغيو اونفاجيناو الفا، يعني ما تلقاش فين غادا، ما تلقاش واحد لو سيبور اللي غيشدها. بارابور سي هذه اصلا راه ريجيد، ولكن ما كيدوز لا الماء لا لاغ، يعني غنلقاو دي ديفيكولتي باش انني نعطي لو ولا نوصل لو لي غاسين. الوغ هذه لي كونستيتيون سون او بيان لي كونديسيون سون فافورابل، يعني الظروف ملائمه، يعني لا كرواسونس اي لو ديفلوبمون ديال لي بلانت. داكشي علاش هذه اللي كنعتبروها كونفونابل ا لاغريكولتور. مانتنون اون فا باسي او بروبريتي ديال لو سول. مانتنون اون فا فواغ لا بارتي اللي عندها علاقه بلي بروبريتي دو سول. شحال كاين من بروبريتي؟ يونا 3. نبداو بالاولى اللي قلناها واللي ما كتسولش عليها بزاف. Maintenant, on va traiter la partie اللي عندها علاقة بلي propriétés du sol. Commençons par la première اللي ما كتسولوش عليها غالبا اللي هي la porosité. La porosité. En arabe باش كنسميوها المسامية. المسامية يعني علاش كندوي على لي بور. Donc comme définition هو اش؟ هو le pourcentage des مثلا des espaces ou bien des lacunes présentes dans le sol. هذه la première، يعني le pourcentage هو نسبة الفراغات الموجودة في التربة. هذه هي أول propriété، وغالبا كيكون فاش؟ ما كيكونش كومباكت، ما كيكونش مفككه او بيان ماشي مفككه، بغيت نقول متماسكه، كيكونش متماسكه، كيكون غالبا في الجزيئيه اللي هي بارتيكولير، وكيكون في الغروميولوز اللي هي كبيبيه. هنا كندوي على البنيه ديال التربه. نجيو للثاني اللي هي لا بيرميابيليتي. اللي هي النفاذيه، وهذه اللي غنخدموا عليها اكثر. شنو هي النفاذيه؟ كوم ديفينيسيون هي la vitesse، هي السرعة، la vitesse du passage de l'eau à travers le sol après filtration. العربية هي سرعة مثلا مرور الماء عبر التربة. صافي نقدروا نعتبروها بحال هكا. الوحدة ديالها غالبا كتكون مليمتر بار سكوند. بعد تصريف الفائض نقدروا نقولوها بعد تصريف الفائض. المهم حاجة اللي كنفهموها، يعني كتبقى تكب الماء بزاف، هنا عقل عليها بأنها السرعة، يعني لا فيتيس. دونك نجيو للحاجة الثالثة اللي هي اش؟ لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو. capacité de rétention d'eau. شنو هي capacité de rétention؟ هي القدرة على الاحتفاظ بالماء. هذه comme définition c'est la quantité d'eau retenue par le sol après filtration. كيفاش استاذ ما فهمناش؟ هذه هي داك الكميه ديال الماء اللي كنبقاو هازينها، اللي كيبقى هازها لو سول، كتبقى الفوق ما كتشربش، كتبقى الفوق. هنا كنقولوا هي كميه الماء اش المحتفظ بها، ولا نقدروا نقولوا كميه الماء محتفظ
بها من طرف التربة بعد تصريف الفائض. يعني من كنبقاو نكب الماء وهذيك الكميه ديال الماء اللي كتبقى مهزوزه الفوق، هذيك هي اللي كنسميوها لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو. شحال عندنا من بروبريتي؟ عندنا 3: لا بوروزيتي اللي هي المساميه، النفاذيه اللي هي لا بيرميابيليتي، واخر حاجه هي لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو. هادو اللي كتسولوا عليهم بزاف هما هاد لي دو. علاش؟ حيت متعاكسين، هادي وهادي مرتبطين بزاف. حيت اون فوا غيكونوا لي بور، راه اون فوا غيكون لو il va traverser هذاك لو ميليو وغيكون كيف ما كان. سي علاش؟ حيت كاينين دي بور، كاينين فتحات فراغات الى اخره، ولكن هادي ما كيكونوش لي بور. دونك هادي وهادي راه اوبوزي. حنا غنخدموا غير على هادي وهادي، الله يجعل البركه. دابا اون فا باسي او كالكول. نبداو دابا بلا بارتي اللي عندها علاقه بليتود ديال يعني لي كالكول ديال البارامتر اللي هما البيرميابيليتي والكاباسيتي دو ريتونسيون دو. يعني نديروا الحساب ديال النفاذيه والقدره على الاحتفاظ بالماء. عطيتكم واحد بتي طابلو بحال سورت دابليكاسيون باش نعرفوا كيفاش نخدموا هاد لي سورت ديكزارسيس. اول حاجه عندك يعني جوج علاقات خاصك تحفظهم ضروري، حيت لو بروف ما غيعطيهمش لك او كور دو ليفالياسيون. الاولى شنو هي ديال لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو. سهله هذه اون مليلتر كتساوي VT moins VG. ديجا هاد لي بارامتر ديجا معطيين لك هنايا، دونك سي با لا بين انك تمرض راسك. اش كنسميو هادي؟ كنسميوها لو فوليوم دو توتال، وهادي كتسمى لو فوليوم دو غرافيتير. اون عرب هذا كيتسمى حجم الماء الانجذابي، وهذا حجم الماء الكلي. الفرق ما بين هذا وهذا، الماء الكلي هو لا كونتيتي دو اللي غنخدموا بها اللي كنبداو بها ليكسبيريونس، وهذا الماء الانجذابي يعني هذاك الماء اللي كيطيح يعني كي سوبي وعد لا فورس اللي هي لا غرافيتي. الماء اللي كنكبوه حنايا هذا كيتسمى ماء انجذابي حيت كتابليكا لا غرافيتي عليه، داكشي علاش كيطيح. وهذا parmi les états de l'eau dans le sol اللي غنتريطيوها في البارتي اللي جايه. سي كلير. هذه غنحاولوا ندير لها واحد لابليكاسيون باش نفهموا راسنا واش يعني فهمنا هادشي ولا لا. عندك فيتي هي هذه، اول حاجه في الطابلو كي ريبريزونط 3 تيب دو سول. عندك صابلو، ليمينو، ارجيلو، رمليه، طاميه، طينيه. عندك فيتي وها في جي، قال لك تزيد نقص هذه من هذه. كاباسيتي دو ريتونسيون يعني 5 ناقص 3 شحال كتساوي 2 مليلتر. هذه 21 موان 11 شحال كتساوي 10. وهذه شحال 27 موان 12 كتساوي 15. اي فوالا ساهله ياك؟ يعني غير خاصك تعقل على لي زيكواسيون وحده بوحده. نجيو دابا الثانيه اللي هي لا بيرميابيليتي. لا بيرميابيليتي لونيتي ديالها هي المليلتر بار سكوند. اش كتساوي؟ كتساوي في جي سور تي اف ناقص تي اي، تقدر تكون حتى تي 1 بحال. هذه هاي هاد في جي ديجا حنا عرفناها هي الفوليوم غرافيتير او بيان فوليوم دو غرافيتير. هاد تي اف هو لو طون دو طومبي ديال اش؟ ديال لا ديرنيير غوت، يعني زمن سقوط اخر قطره. الزمن راه لو طون، وهذه زمن سقوط لا بروميير غوت اللي هي اول قطره. كلير؟ يعني هذا الشيء دو طون يعني كيكون اون سكوند، والفوليوم دو كي اون مليلتر. دونك داكشي علاش لونيتي ديال لا بيرميابيليتي اي اون مليلتر بار سكوند. دونك كوم فو فويي ايسي غنديروا واحد سورت دابليكاسيون. اش عندي هنايا؟ عندي هنايا هو الفوليوم غرافيتير اللي هو 3 نقسمو على اش؟ على تي 2 موان تي 1 اللي هو 13 سور 10 موان 10. غتقول لي مسيو علاش قلتي لي علاش ما دير هنا تي 2؟ راه يقدر البروف يعطيكم تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 تي 5. يعني تي فينال هي شحال؟ هي 5. هي تي اف هي تي 5. يعني ديما ديك اف كتبقى ما عرفناش فاريابل. اما تي 1 كتبقى ديما حيت هي انيسيال، هي باش بدينا ليكسبيريونس، هي لا بروميير غوت. ولكن ديرنيير غوت حنا ما عرفناش واش جات في تي 2 ولا تي 3 ولا تي 4، الله اعلم. سي كلير. دونك 3 سور 13 موان 10 كتعطينا تقريبا 1 مليلتر بار سكوند. هادي اش عندنا هنايا؟ غنديرو 11 سور اش 40 موان 15. عطاتنا تقريبا ما عقلتش تنشوفو هكا. وهادي عطاتنا 12 سور 120 موان 25. هادي ناقص هادي شحال تعطينا؟ و اون فا فوار. ندير ابليكاسيون نيميريك فوالا. هنايا حسبنا على 0.44 وهنا 0.12. داكوغ
دونك احنا دابا جاوبنا على يعني لا كيسيون لا بلو سامبل اللي عندها علاقه بالكالكول. كنبقى لنا غير حاجه وحده هو لا ديتيرميناسيون. شكون اللي عنده واحد لا بيرميابيليتي الفي، شكون اللي كتكون عنده بيرميابيليتي فابل. دونك نبداو اول حاجه بالكاباسيتي دو ريتونسيون. كاباسيتي دو ريتونسيون ما غناخذوش شي حاجه انترميديير، غناخذو غير لو سابل وغناخذو لارجيل اللي وسطهم بلا ما ندوي عليها. بحال دابا هنايا لو سابل شحال عنده غير 2 مليلتر، ولكن لو لارجيل عنده 15 مليلتر. حنا كنقولوا اصلا لارجيل هو لا بارتيكول لا بلو فان، هي الصغيره بزاف. دونك بمعنى هي الصغيره يعني راه ما غتخليش اصلا لو يدوز. دونك هذه لارجيل غلبات لي لو سابل في هذه مزيان. سو كي كونسير لا بيرميابيليتي، لا بيرميابيليتي اجي عند لو سابل شحال عنده 1 مليلتر بار سكوند، ولكن الاخر عنده 0.12 مليلتر بار سكوند. شكون اللي غالب هنايا؟ هو لو سابل، حيت لو سابل اصلا غير كيوقع ليكولمون ديالو دغيا كيتبينيترا، يعني الي بيرميابل، يعني راه فيه دي بور، يعني ما عندوش اوكان بروبليم. بارابور لارجيل راه فيه دي بارتيكول كي سون تري فان كي تروف دي ديفيكولتي باش يلاه يتبينيتراو. دونك لارجيل كيدير لينا عنده واحد البارامتر ديال او بيان واحد الكاباسيتي دو ريتونسيون دو، انه كيحتفظ لينا بالماء، عنده واحد القدره كبيره على الاحتفاظ بالماء، يعني واخا تكب الماء كيخليه الفوق. ولكن لو سابل اش كيدير؟ غير كتكب الماء دغيا كيغرقو. دونك لي دو بروبريتي سون opposé ou bien antagoniste، يعني هذه راه معاكسه مع هذه. يعني الا كانت هذه الفي الاخرى غتكون فيب. بحال دابا لو سابل راه عنده بيرميابيليتي الفي ولكن كاباسيتي دو ريتونسيون الي فيب، ولكن لا كاباسيتي دو ريتونسيون عند لارجيل الي الفي ولكن بيرميابيليتي الي فيب. دونك هاد دو بروبريتي سون opposé par rapport aux deux particules اللي هما لو سابل et لارجيل. يعني الطين والرمل متعاكسين فاش في النفاذيه والقدره على الاحتفاظ بالماء. النفاذيه عند الطين راه منخفضه ولكن القدره على الاحتفاظ بالماء مرتفعه. عند الرمل كنلاحظوا بان النفاذيه مرتفعه ولكن القدره على الاحتفاظ بالماء منخفضه. هادشي اللي كاين. اون باس ماتنون او 3 بارتي.